يوسف العربي يبدأ أساسيا في ظل عدم جاهزية الهداف واحد من اللاعبين المميزين في نادي إشبيلية. يتعلق الأمر بيلعب يوسف النصيري. سليم أملاح الذي التحق بالنخبة المغربية ولكنه مصاب. أيضا نايف أكرد المدافع الهداف لنادي ستاد ريني الفرنسي أيضا يغيب بحكم عدم الجاهزية. الإصابة لا تدعو للقلق بالنسبة للمدافع نايف أكرد. هكذا هي اختيارات المدرب وحيد خليلوزيتش. بالمقابل افريقيا الوسطى حاضره بالاسماء التاليه: لومبي في حراسه المرمى، انزايا ميسي، انكام سان سيريل، يومبيري سيدريك، اضافه الى مبومباوي دويران، زايبو ويلفريد، يويا اموس، كوندوبيا. هذا واحد من افضل اللاعبين الى ما اقول الافضلهم في افريقيا الوسطى. فيفيا مابيدي تعرفونه جيدا، مارس في الدوري المغربي. بيرامانا دوناد ولويس مافوتا. هذه تشكيله منتخب افريقيا الوسطى. بينما لدينا فرصه هنا حكيميه العرضيه يبحث عن زياش ولكن التغطيه الدفاعيه يسترجع زياش مره اخرى. زياش ماذا سيفعل؟ لازم المساند زياش يحاول الخروج من المحاصره الدفاعيه لمنتخب افريقيا الوسطى. بعد ذلك تخرج الى رميه جانبيه لهذا المنتخب الغير مصنف على صعيد القاره الافريقيه. ولكن ذكرت بان المنتخب المغربي في تاريخ مواجهاته امام افريقيا الوسطى في المباريات الرسميه لم يفوز عليه منذ 10 سنوات. تواجه المنتخبان في تصفية افريقيا 2012 0-0 رايح جاي، ذهاب اياب في الرباط وفي افريقيا الوسطى بنفس النتيجة. تتذكرون انذاك إريك غيريز كان هو مدرب المنتخب المغربي، ولكن من قاد مباراة الذهاب مساعده كوبيرلي اللي قاد النخبة المغربية في انتظار طبعا قدوم إريك غيريز. وقتها هنا تمشي كرة ناحية اللاعب حكيمي يرجع بها للخلف مباشرة. لمسات ايمن برقوق يطالب بالكرة في العمق ممتازة. زياش في الاستلام يحاول الاختراق. زياش يسدد مرة جانبية. أول كرة مغربية بقدم يمنى للاعبين نادي تشيلسي. حكيم زياش في أرقام مميزة جدا حاليا مع النادي الإنجليزي. 4 تمريرات حاسمة دون أن ننسى كذلك هدفان، هدف في الشامبيونز ليج وهدف كذلك في الدوري الإنجليزي، إضافة إلى 4 أسيست مع البلوز في انطلاقة أكثر من رائعة في البريمير ليج. مشاهدينا الكرام، ونتمنى ان يترجم ايضا بهذا الاداء وبهذا المستوى في المنظومه الهجوميه للمنتخب المغربي. تمشي كره اماميه، تدخل بعد ذلك من يومبيري سيدريك. ترجع مره اخرى سايس. لاحظوا بان سايس يميل على الجهه اليسرى. سننتظر ونتاكد ان كان فعلا سايس اليوم سيلعب كظهير ايسر، لان هذه المشكله وهذه المعضله اللي عانى منها المنتخب المغربي طيله السنوات الماضيه. مركز الظهير الايسر ننتظر سايس ربما في هذا المركز وننتظر مردوده في هذه الوضعيه بالذات. انطلاقه من حكيمي هناك على الجهه اليمنى. ماذا سيفعل حكيمي؟ لازال هنا في الانطلاقه. حكيمي اللي يمر، حكيمي يمر، حكيمي يمر، والعرضيه في اتجاه يوسف العربي. اول عمليه مرور ناجحه بالنسبه للاعب حكيمي الذي يلعب كجناح اليوم. 4-2-3-1 دعوني اقول بالنسبه للمدرب وحيد خليلوزيتش، مع الاعتماد اليوم على رباعيه الدفاع. نصير المزراوي كظهير ايمن، غانم سايس على الجهه اليسرى، والمحور مع سامي ماي وزوير فضال. بينما وسط الميدان سنتابع اكثر لاعب سفيان مرابط كلاعب ارتكاز، وجنبه ايمن برقوق. حكيم زياش على مستوى صناعه اللعب. عادل تعرابط في الجهه اليسرى واشرف حكيمي على الجهه اليمنى. بينما راس الحربه اليوم سيكون هو مهاجم نادي الاولمبياكوس اليوناني يوسف العربي. على فكره يوسف العربي اليوم شيء بالشيء يذكر، اول مباراه لعبها مع المنتخب المغربي كانت ضد افريقيا الوسطى في 2010 لما دخل مكان منير الحمداوي انذاك في دقائق الجوله الثانيه. المباراة التي انتهت 0-0. ترجع كرة مغربية. نصير المزراوي يرجع بين الخلف يتلاعب سامي ماي في أول مباراة رسمية مع المنتخب المغربي بعد أن أعطى انطباع إيجابي في المباراتين الماضيتين أمام السنغال وأمام منتخب الكونغو الديمقراطية. يعطيك انطباع بأنه فعلا مدافع عنده مسار طويل في الممارسة الكروية رغم أنه حديث العهد مع المنتخب المغربي. اللاعب الذي ينشط في الدوري البلجيكي واللاعب الذي ينتمي لعائلة كروية. تصوروا سامي ماي عنده 3 إخوة يمارسون كرة القدم، خاصة ريان ماي الذي تم استدعاؤه سابقا للمنتخب المغربي في مباراة ودية أمام ألبانيا. وقتها
الكره ايرفي رونار كان هو مدرب المنتخب المغربي، وعنده اخ اسمه كاميل مايي وجاكي مايي. لاحظوا بان سامي مايي ينتمي لعائله كرويه، هناك معظم اللاعبين ينشطون في بلجيكا، وسامي مايي الذي يعتبر نتاج لمركز تكوين اولا كانت او لاكونتواز ثم مركز تكوين نادي ستاندارد دو لييج. ترجع كره لفائده المنتخب المغربي، هنا لمسه من تعربت مباشره للخلف، زهير فضال للاستلام من غانم سايس لمن يسايس يغير تماما هناك على الجهه اليمنى، وخروج حارس المرمى امام حكيم زياش يتابع هذه الكره في عند حدود الدقيقه السادسه 0 مقابل 0. اليوم طبعا فرصه لتحقيق اول انتصار امام منتخب افريقيا الوسطى. يتم استرجاع هذه الكره بسرعه، المتابعه من المهاجم لويس مافوطا، حذر من الاخطاء، حذر من الاخطاء، انطلاقه من هناك على الجهه اليسرى، هذه خطيره خطيره، المتابعه من ياسين. يا سلام يا سلام على ردة الفعل، ياسين بونو ينقذ المنتخب المغربي من هدف في هجمة معاكسة. لاحظوا كيف مروا على الجهة التي يتواجد فيها اللاعب نصير المزراوي بسرعة. ردة الفعل كانت موجودة من ياسين بونو، ما يلزمش ترك المساحات وترك المجال امام عناصر افريقيا الوسطى لاخذ الثقة بالنفس مع مرور الوقت. انطلاقة من هناك على الجهة اليسرى ولكن بعيدة تماما، تخرج مباشرة الى ضربة في مرمى بعيدة على ايمن برقوق امامنا على الصورة، اللاعب الحديث الان في المنتخب المغربي، طبعا واحد من الاسماء اللي نتابعها اسبوعيا في نادي اينتراخت فرانكفورت. شوف الاعاده وشوف الانطلاقه وشوف السرعه وشوف المرتد، هنا كاد يفعل زهير فضال وكاد يسجل في مرمى بالخطا، لولا هنا هدوء والتمركز الجيد للحارس ياسين بونو. ممنوع ترك المجال وممنوع ارتكاب مثل هذه الاخطاء على مستوى التموضع، على مستوى المراقبه، وكذلك اللعب. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. تمشي كرة في وسط ميدان، هنا المتابعة من سامي مايي، يلعب لزهير فضال للاستحواذ عند المنتخب المغربي. طبعا كنا نتوقع ذلك بأن منتخب افريقيا الوسطى سيرجع إلى الخلف وسيدافع وسيترك اللعب وسيترك الاحتكار والاستحواذ لرفقاء حكيم زياش. تمشي كرة ناحية اللاعب حكيمي، لاحظوا حكيمي الآن يتحول على الجهة اليسرى، تعرف تلعبها في العمق ممتازة، لكن جدار أزرق لافريقيا الوسطى يغطي في كرة كانت ممتازة من طرف اللاعب عادل تعربت. تمشي كرة أمامية، يمكن ما كان يؤخذ على عادل تعربت هي اللياقة البدنية والزيادة في الوزن، ولكن لاحظوا الاجتهاد وكذلك العودة للنشاط والعودة إلى الأداء اللي تعودنا عليه من طرف اللاعب تعربت. حاليا ينشط نادي بنفيكا، ولو أنه في بعض الفترات كانت صعبة جدا مع الفريق البرتغالي، ولكن شفناه في دوري الأبطال وشفناه أيضا في الدوري البرتغالي. تمشي كرة للتماس لعناصر منتخب افريقيا الوسطى. نظريا منتخب يبقى في المتناول بالنسبة للمنتخب المغربي، ولكن هكذا في بعض الأحيان تأتينا المفاجآت. اليوم لا مجال لترك افريقيا الوسطى يأخذ الثقة ويأخذ كذلك جانب من العمل في الخط الهجومي، وبالتالي أفضل سيناريو أنك تسجل هدف مبكر، وبالتالي المهمة ستسهل بكل تأكيد. تلعب هذه الجانبية، هناك سفيان مرابط يتدخل، تمشي مباشرة ناحية يوسف العربي، ضاعت على حكيم زياش، والمتابعة من هناك على الجهة اليسرى مع زايبو والفريد، والحكم يعطي الامتياز لعناصر المنتخب المغربي. شيء رائع جدا، المنتخب المغربي يرجع لمركب محمد الخامس. ذكرت بأن هذا الملعب الذي كان شاهد على أبرز انتصارات النخبة المغربية خاصة في مواعيد تصفيات المونديال. آخر مباراة لعبها المنتخب المغربي في ستاد دونور كانت في 2018 تحديدا في شهر نوفمبر امام الكاميرون ثنائية زياش. انطلاقه من هناك على الجهه اليسرى ناحيه اللاعب حكيمي، حكيمي ماذا سيفعل؟ حكيمي لا زال حفظ الكره، يمر حكيمي العرضيه وخطيره زياش وجول. زياش في ابرز تهديد، نعم كانت عنده تسديده مع بدايه المباراه، هذه التسديده الثانيه. شوف التكتل الواضح تماما لعناصر منتخب افريقيا الوسطى، العرضيه، المتابعه الكره الثانيه، من يتابع تمشي هناك ناحيه اللاعب هنا نصير المزراوي، يلعبها قصيره لمن سفيان المرابط، استلام من تعربت، تبعد الكره ورايا زياش، يلعبها في المساحات مع اللاعب تعربت، العرضيه من تعربت، ولكن الدفاع يتدخل. لاحظوا بان منتخب افريقيا الوسطى متكتل باكبر عدد من اللاعبين في الخلف، عامل بلوك في الخلف، ولو انه يدافع قريب جدا من حارسي المرمى لومبي. يتم استرجاع من سامي ماي، يلعبها بسرعه مباشره لتعربت، الباس رائعه، زياش في الاستلام، زياش في العمق، هذه ممتازه، وحكيمي جول
المنتخب المغربي. نعم، احلى تمريره منك يا زياش، لاسيس غايه في الروعه والمتابعه الاجمل من طرف اللاعب حكيمي. نعم، يفتتح باب التهديف، لم يتاخر المنتخب المغربي في التسجيل. اللقطه رائعه واللعبه جميله جدا منك، انطلقت يا زياش واكملها حكيمي في مرمى منتخب افريقيا الوسطى. على فكره هذا اول هدف في مرمى افريقيا الوسطى في مباراه رسميه، وحكيمي يرجع مره اخرى للتسجيل. شوف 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 التمريره وشوف اللمسه منك زياش. نعم، هكذا عودنا في مساره لا مع نادي راياكس ولا حاليا مع نادي تشيلسي، والمتابعه الاجمل من طرف اللاعب حكيمي. طبعا حكيمي في هذه الوضعيه لم نكن ننتظر بانه سيلعب على الجهه اليسرى وسيطلب الكره في العمق بهذه الكيفيه. نعم، التحرك الرائع، لكن ايضا الباص والتمريره اجمل منك يا حكيم يا زياش. 1-0. نعم، الكبار يصنعون الفارق في هذه اللحظات. الحديث عن المايسترو زياش والحديث عن الظهير الانترناسيونالي ميلانو حكيمي في لعبه وفي جمله تكتيكيه غايه في الروعه. لو تتذكرون قبل ان تصل الكره ناحيه زياش كانت انطلقت في الاصل من اللاعب تاع رابط. سايس في استلام هذه الكره، يخرج بها لمن يا سايس، يلعب هناك لمن ناحيه تعرابت وزياش، لكن الكره تخرج مباشره الى التماس بعيده على ايمن برقوق امامنا على الصوره، مباشره الى التماس. نعم، لفائده منتخب افريقيا الوسطى. على فكره اللاعب حكيمي اليوم يسجل هدف اخر ينضاف الى الاهداف التي سجلها في مرمى المنتخبات الافريقيه ماضيا. هذا ثالث هدف يسجل رفقه المنتخب المغربي. نعم، ثالث اهدافه في الحضور رقم 31 مع النخبه المغربيه. ترجع الكرة. على فكرة حكيمي سجل في المباراة الماضية أمام منتخب بوروندي، تتذكرون في بوجامبورا 3-0، الثلاثية من توقيع المزراوي النصيري وحكيمي في لقاء تألق فيه الظهيران، لأن في تلك المباراة أول مباراة لعب فيها حكيمي كجناح. نعم، أول مباراة لعب فيها حكيمي كجناح مع المنتخب المغربي كانت أمام بوروندي، وسجل في تلك المواجهة مع النصيري ومع مزراوي، واليوم يأكد مرة أخرى بأنه في الموعد يسجل في مرمى منتخب افريقيا الوسطى. كرة في منتصف الميدان لعناصر المنتخب المغربي. سامي ماي يلعب اليسوير فضل، تأكد بأن سايس اليوم يلعب كظهير ايسر، أول مرة في مساره مع المنتخب المغربي يلعب في هذه الجهة. سننتظر مردود سايس. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. لأن نونو إشبيريتو يلعب بأسلوب مغاير عن أسلوب المنتخب المغربي، يلعب ب3-4-3. سايس واحد من ثلاثي خط الظهر، وبالتالي فهكذا تعودنا على سايس، ولو أن سايس في بداية مساره الكروي كلاعب ارتكاز مع نادي أونجي. انطلاقة من نصير ماذا سيفعل؟ حط كرة ممتازة في انتظار العرضية وفي العمق راية يا نصير يا نصير ولومبيت في المتابعة. نعم، كاد يتكرر سيناريو مباراة البوروندي لو سجل نصير. ترجع مغربية وتعرض حتى الكرة، إمكانية هنا من زياش يلعب هناك على الجهة اليمنى. لمن يا زياش على فكرة هذه سادس تمريرة حاسمة يقدمها مع المنتخب المغربي. مشاهدينا الكرام، المستر اسيست. نعم، هكذا يمكن ان نلقبه لا في مساره مع نادي راياكس ولا في تجربته الحالية مع نادي تشيلسي، ولو انه لعب مباريات قليلة، لانه لا ننسى بان زياش لم يبدا الموسم مع تشيلسي بحكم الاصابة، ولكن دخوله تدريجيا حتى كسب الرسمية اعطى الاضافة بالنسبة لخط هجوم نادي تشيلسي، لا في دوري الابطال ولا كذلك في الدوري الانجليزي الممتاز. كرة تلعب على الجهة اليمنى، هنا نقلة ناحية ايمن برقوق يعمل الكنترول. برقوق يا برقوق، لكن المتابعة للحارس لومبيت. اعتقد بان الفرصة مواتية لتسجيل اهداف اخرى، لا من برقوق ولا من العربي ولا من حتى تعرابت وزياش وكذلك حكيمي. كرة تمشي هناك على الجهة اليسرى لفائدة اللاعب دويران يحاول الخروج بالكرة، يضغط عليه حكيمي. الآن سيكون من الصعب على منتخب افريقيا الوسطى انه يخرج ويبحث عن هدفية التعادل، صعب عليه لان لاعبي المنتخب المغربي متمركزين بشكل جيد في وسط الميدان في صافرة. نعم، من الحكم المالي هنا تراوري يمنح ضربة حرة لفائدة المنتخب المغربي. ايمن برقوق اذا يتحرك
حصل على ضربة حرة. طبعا من الأسماء التي لعبت دورا كبيرا في مجيء أيمن برقوق والاقتناع بإمكانيات أيمن برقوق. مصطفى حجي المدرب المساعد لوحيد خليلوزيتش كان يراقب ويتابع حتى عندما كان إيرفي رونار هو مدرب المنتخب المغربي، فمصطفى حجي كان يتابع عن كتاب بعض الأسماء التي تتألق في الدوري الألماني، ومن بينها اللاعب أيمن برقوق لاعب نادي اينتراخت فرانكفورت. تلعب الكرة هناك على الجهة اليمنى لفائدة اللاعب زياش، يرسل أمامية لمن يبحث عن يوسف العربي. ناسيس حط الكرة بشكل رائع، حط الكرة لأيمن والكرة تطول بعد ذلك إلى ضربة مرمى لفائدة المنتخب إفريقيا الوسطى. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. يكون هو الخيار الامثل له بان يلعب في هذا المكان، مع التاكيد بحضور اللاعب حكيمي كجناح ايمن، ولو انه في بعض الاراء في اختلاف الاراء. هناك من يقول بان حكيمي ممكن يلعب ويؤدي افضل لو يكون ظهير ايمن، لانه عنده يمكن هذه المشكله واحد ضد واحد، مساله الاختراق والمراوغه. لكن في ايضا من يقول بانه يلعب كجناح سيقدم كذلك الاضافه بالنسبه للمنتخب المغربي. اعرف بانه في الانترناسيونالي ميلانو مع أنطونيو كونتي لعب ب3-5-2، يوظف حكيمي طبعا كظهير عصري يلعب اكثر على الهجوم، كما كان الحال حتى مع لوسيان فافر في نادي بروسيا دورتموند لما كان يلعب ب3-4-3، وشفنا الاروع المباريات قدم حكيمي مع نادي بروسيا دورتموند. تمشي كره لفائده المنتخب افريقيا الوسطى، سايس للتغطيه، الحكم صفر خطا وضربه حره لمنتخب افريقيا الوسطى. الحكم المالي قال وانت من ارتكبت الخطا يا سايس. امامنا على الصوره المدافع الايسر مدافع نادي ويلفرهامبتون، على فكره رومان سايس او غانم سايس امضى تقريبا 150 مباراه مع فريق ويلفرهامبتون في الاربع مواسم او الخمس مواسم التي لعب فيها في نادي ويلفرهامبتون. 150 مباراه، المباراه رقم 150 كانت امام نادي نيوكاسل، اللقاء الذي انتهى بالتعادل هدف مقابل هدف. دعونا نتابع هذه الضربه الحره الجانبيه لعناصر منتخب افريقيا الوسطى، والتغطيه بعد ذلك تمشي مباشره ناحيه لعب حكيمي. لبسه من هنا يوسف ايمن برقوق مع زياش، سفيان مرابط، هي السليمه عنده نصير مزراوي، المتابعه من حكيم زياش في عمليه الربط على مستوى وسط الميدان. لاحظوا بان الاعتماد سيكون كليا في صناعه اللعب على حكيم زياش. الجميل في المنظومه الهجوميه المنتخب المغربي انه في اللامركزيه في التحرك بين زياش وكذلك يوسف العربي وحتى اللاعب حكيمي. ترجع الكره مره اخرى، نصير يحصرها، يلعب لسفيان زياش في الانطلاقه، زياش يحصرها، زياش يقدمها بصدره، لكن هنا المتابعه من اللاعب يونغ اماس والحكم صفر خطا وضربه حره لفائده المنتخب المغربي. لا تصلنا الاحصائيات، ولكن اعتقد بان نسبه الاستحواذ تكاد تفوق ال 65 حتى 70% لرفقاء اللاعب زياش. تمشي كره هناك على جهتنا اليمنى، زياش اليوم قدم تمريره حاسمه، وهذا ليس بغريب عن اللاعب رقم واحد على مستوى صناعه الاهداف في الدوري الهولندي. لما اقول في تاريخ الدوري الهولندي مشاهدينا الكرام، زياش في الاربع مواسم التي لعبها مع الاياكس بالارقام فهي ارقام مميزه، عندك 60 هدف مع الاياكس و76 تمريره حاسمه. على فكره زياش هو ثاني افضل هداف افريقي في الدوري الهولندي بعد مهاجم تعرفونه جيدا كان حاضر مع المنتخب المغربي في سنوات التسعينيات، يتعلق الامر بعلي الخطابي اللي امضى على 81 هدف في الدوري الهولندي كافضل هداف افريقي طبعا في دوري الايرليفيتسي، ويلي حكيم زياش قبل ان ينطلق صوب فضاءات البريمير ليج. اين يتالق واين ننتظر ابداعاته، واكيد ننتظر ان يتوج في سنه من السنوات بالكره الذهبيه كما فعلها اللاعبون المغاربه سابقا، لانه في لاعبين تالقوا وفي لاعبين رفعوا الكره الذهبيه بعد المجهودات التي قدموها على الصعيد الكرة الإفريقية وخاصة المغربية. لما نحكي
عن فراس في السبعينات، ولما نحكي عن التيمومي والزاكي في الثمانينات، ولما نحكي عن مصطفى حجي المدرب المساعد في 98، 4 أسماء مغربية التي نالت لقب الكرة الذهبية في انتظار طبعا زياش اللي يبقى بالأداء الذي يقدمه حاليا مرشح كبير أن ينال هذه الجائزة. كرة تمشي مباشرة ناحية الأبزو. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بين زياش وبين حكيمي وبين يوسف العربي، وكذلك حتى اللاعب تاع رابط لما يتقدم شويه الى الامام يخلق كثافه عدديه، وبالتالي الضغط على دفاعات منتخب افريقيا الوسطى، لكن عموما وسط ميدان متحكم فيه بشكل واضح عناصر المنتخب المغربي مع تاع رابط ومع كذلك سفيان مرابط ومع زياش. انطلاقه من هناك الجيري من الايمن، برقوق يرفع برقوق، والكره تتحول مباشره بعد ذلك الى ركنيه لعناصر المنتخب المغربي. الطبيعي أن زياش هو من سيتقدم لتنفيذ الركنية. زياش اللي عنده 14 هدف مع المنتخب المغربي، هل يفعل اليوم؟ طبعا الدار البيضاء ومركب محمد الخامس يحتفظ بذكريات جميله جدا لحكيم زياش، خاصه الثنائيه اللي سجلها في مرمى الكاميرون، فك بها عقده الكاميرون التي لازمت المنتخب المغربي لعقود. تلعب هذه الركنيه عن طريق لاعب حكيم زياش. زياش يرفع على القائمه الثانيه، ايمن برقوق تلمس راسه وبعد ذلك تخرج مباشره الى ضربه مرمى لعناصر منتخب افريقيا الوسطى. في انتظار كذلك يوسف العربي اليوم الاداء الهجومي والمردود ليوسف العربي، لان ارقامه كذلك تاكد بان هذا اللاعب بامكانه انه يعطي الافضل للنخبه المغربيه. يغيب يوسف النصيري، ولكن العربي متعود على انه يلعب مع المنتخب المغربي، متعود انه يسجل، وعنده طبعا امكانيه انه يحسن رقمه مع المنتخب المغربي. على فكره العربي يعتبر ثامن افضل هداف في تاريخ المنتخب المغربي، عنده المجال اليوم انه يوصل لرقم عبد السلام الغريسي. كره في وسط الميدان، عبد السلام الغريسي اللي يعتبر سابع افضل هداف في تاريخ المنتخب المغربي. طبعا يبقى الهداف هو النجم الكبير ولاعب الشباب المحمديه فراس. تلعب الكره على الجهه اليسرى لعناصر المنتخب المغربي، محاوله للمرور والدفاع يدخل انسا ياميس ينطلق بهذه الكره، لكن التغطيه بعد ذلك من طرف اللاعب سفيان مرابط لاعب نادي فيورنتينا الايطالي. سفيان مرابط اللي وضع في التشكيله المثاليه، حتى لا ننسى الموسم الماضي ونصف موسم في التشكيله المثاليه للدوري الايطالي، وهذا يعتبر ايضا معطى ايجابي ويؤكد مره اخرى بان سفيان يتطور، خاصه بعد تجربته الماضيه مع إلاس فيرونا حاليا ومع فيورنتينا، ولو ان فيورنتينا يمر من فتره صعبه وحصل التغيير الان، خروج ياكيني وعوده تشيزاري برانديلي اللي كان عنده تصريح واشاد ببعض اللاعبين في نادي فيورنتينا من بينهم سفيان مرابط. نتمنى التوفيق لسفيان مع المدرب القديم الجديد لفيورنتينا تشيزاري برانديلي. ترجع كره مغربيه هنا يوسف العربي يلعبها لزياش، وزياش العرضيه في وضعيه التسلل، والرايه مرفوعه. نعم كم كانت رايه التمريره للاعب حكيمي او زياش في اتجاه حكيمي، نفس اللعبه اللي تابعنا في لقطه الهدف الوحيد، رايه التمريره ولكن حكيمي كان في وضعيه التسلل. يبدو لي ان حكيمي يتحرك اكثر على الجهه اليسرى، ولو ان التوقع والانتظار انه يلعب على الجهه اليمنى، لكن دائما تحرك، يعني توقع انه يلعب في الرواق الايمن ويلعب في الرواق الايسر. تمشي كره هناك على الجهه اليسرى لعناصر منتخب افريقيا الوسطى. زايبو خاطئه ديال التمريره، يتم استرجاعها من نصير المصراوي يلعب لزياش. لازم السرعه في الخروج بالكره. سفيان مرابط في الاستلام يطلب برقوق، يفضل سايس على الجهه اليسرى. سايس لمن هنا المتابعه من حكيمي واضح بان برقوق هو اللي يمشي اكثر على الجهه اليمنى وحكيمي على الجهه اليسرى. برقوق صار يتحرك اكثر على الجهه اليمنى، بينما كره شوف هنا برقوق يتحرك ولكن بعيده هنا على اللاعب نصير المصراوي. بالفعل الكره تخرج بعد ذلك الى ضربه مرمى. 24 دقيقه على انطلاق المباراه، دائما تقدم المنتخب المغربي عن طريق اللاعب اشرف حكيمي الذي دون بالمناسبه اليوم ثالث اهدافه رفقة المنتخب المغربي. ثاني أهدافه كانت في مباراة السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم.
المرابط، محاولة افتكاك الكرة في مناطق منتخب افريقيا الوسطى. هذه خطيرة، هذه خطيرة، هذه خطيرة. ماذا تفعل ياسين؟ غلطة كبيرة، غلطة كبيرة تساوي هدف التعادل. مشاهدينا الكرام، مافوطا يستغل خطأ فادح هنا في خروج الحارس ياسين بونو. هدف مقابل هدف. مشاهدينا الكرام، النتيجة تتغير في هذه اللحظات. نعم، بعد خطأ في التغطية وخطأ في المراقبة، وحتى الخروج لم يكن موفقا منك ياسين. شوف لهذا الكرة في العمق، الكرة في العمق. المهاجم هو الأسرع، المهاجم هو الأسرع. لويس مافوطا يفاجأ الدفاعات ويفاجأ كذلك الحارس ياسين. الدفاع يتحمل المسؤولية أولا، والخروج كذلك. تايمينغ الخروج لم يكن جيد منك يا ياسين يا بونو. في نهاية المطاف الكرة تستقر في المرمى، 1-1. هدف يأتي ضد مجرى اللاعب. مشاهدينا الكرام، هدف يأتي ضد مجرى اللاعب عن طريق اللاعب مافوطا، لاعب رقم 9. مشاهدينا الكرام، حتى بطء المدافعين في الانطلاق وفي متابعة الكرة أمام مافوطا. ننتظر ردة الفعل الآن لعناصر المنتخب المغربي. أول كرة في خط الدار، أول كرة في دار المدافعين مع سرعة مافوطا. شوف لهذا، شوف هنا مرة أخرى كيف ينطلقون. شوف كيف ينطلقون هنا عن طريق اللاعب يوغا. تسديد ياسين بونو. دفاع متقدم بشكل واضح. سامي مايا يتقدم بشكل واضح، فضال يتقدم بشكل واضح. شوف المسافة الكبيرة بين آخر مدافع والحارس بونو. يلعبون أكثر في المساحات، لأنه المنتخب المغربي يتقدم بشكل واضح تماما. في بعض الأحيان نشوف حتى مايا وحتى زهير فضال متواجدان في نصف ميدان منتخب إفريقيا الوسطى، وهذا اللي يخلي المجازفة والخطورة واضحة مع انطلاقات مافوطا. شفنا الكرة البينية في اتجاه مافوطا حتى آمن السرعة، لأن مافوطا كان سريع متفوق على سامي مايا وعلى كذلك زهير فضال. طبعا الثنائي يتحمل المسؤولية في متابعة مافوطا، وحتى ياسين بونو في خروجه لم يكن موفقا. أتكلم عن توقيت الخروج. تصل الكرة ناحية اللاعب سايس في الاستلام. إذا 1-1 في مفاجأة، لأن الهدف جاء ضد مجرى اللعب في الوقت الذي كان مسيطر فيه تماما رفقاء زياش في نصف ميدان إفريقيا الوسطى. الكرة تمشي هناك ناحية تعرابت، يلعب هناك على الجهة اليمنى. انطلاقة والعرضية من المزراوي، والعرضية يوسف العربي كان في الانتظار. مرت على يوسف، تبقى مغربية. سايس العرضية. سايس غير متعود أنه يصعد ويقدم لك كرات عرضية بهذا الشكل. هو سايس من جديد طبعا، ويستأنس بهذا المركز الجديد. لا تتوقع منه الكثير هجوميا. سايس لا تتوقع منه كثيرا انه يمشي للامام ويقدم كرات عرضيه، لانه غير متعود على هذه الوظيفه، ومتعود انه يلعب في المحور. كره في وسط الميدان، يوسف العربي يخرج من المراقبه لماليا يوسف. رائعه هذه التمريره ناحيه نصير، يلحق عليه نصير ماذا سيفعل؟ المراوغه من نصير، يفتح المجال لحكيمي، يفقد التوازن نصير المزرعي، وبالتالي ضاعت هذه الكره. تمشي ناحية لاعب دويران لاسترجاع يتم بسرعة. سامي ماي يوقف الكرة عند زهير فضال، أحد اللاعبين ربما على لا، الحكم رجع إلى التماس. نعم، رجع إلى التماس. تلعب هذه الرمية الجانبية بسرعة. العربي والدفاع يتدخل. لازم الضغط في مناطقهم، لازم الضغط، والضغط هنا يأتي بالكرة بسرعة. سايس، إيمانيا سايس يلعب على زياش، وزياش حاول إعادة لسايس، لكن إنزا ياميسي يبعد مباشرة إلى التماس. زياش ينفذ التماس بسرعة. سفيان مرابط، صعب انك تلعب امام منتخب متكتل بهذا الشكل. ركله جزاء. نعم، الحكم لم يتردد في الاعلان عن ركله جزاء لفائده المنتخب المغربي. يوسف العربي اوقع المدافع في المحظور. نعم، سنتابع لهذا مره اخرى. يوسف العربي اللي كان مراقب طيله 28 دقيقه. هاي لهذا مره اخرى، هاي لهذا الحكم شاف دفع من الخلف، وبالتالي ضربه جزاء لفائده المنتخب المغربي. فرصه للتقدم مرة أخرى. يوسف العربي مهاجم نادي الأولمبياكوس، إذا يصطاد ركلة جزاء ويتقدم حكيم زياد شلان للتنفيذ. فرصة إضافة الهدف الثاني لفائدة المنتخب المغربي أمام الحارسي لامبرت. ليكون زياش على موعد مع الهدف رقم 15 رفقة المنتخب المغربي بعد أن صنع الهدف الأول لحكيمي بعد مرور نصف ساعة على الانطلاقة. هدف مقابل هدف، والمنتخب المغربي لديه فرصة لإضافة الثاني
لاعبي تشيلسي. حكيم زياش، لامبرت يقف على الخط. هنا كان فيه بطاقة صفراء بالفعل، كان فيه بطاقة صفراء. اعتقد نقام سان سيريل هو من تلقى البطاقة صفراء، وزياش يستعد لتنفيذ الركلة في الدقيقة 30. فرصة هنا في ستاد دونور من اجل هدف ثاني بعد ان صنع الهدف الاول. اذا ترقب في هذه اللحظات، حتى الهدف في هذا التوقيت مهم جدا مشاهدينا الكرام لنسيان ما حصل في الدقائق الماضيه. زياش والهدف الثاني. نعم، هدف ثاني عن طريق زياش، يصنع هدف ويسجل هدف، وهو الهدف ال15 في مسيرته مع المنتخب المغربي. المستر اسيست في تشيلسي وفي لاياكس سابقا، وحتى في المنتخب المغربي حاليا هدفان مقابل هدف واحد في لقاء يسيطر عليه تماما رفقاء زياش رغم الخطأ الفادح الذي وقع قبل حين كلفنا هدف عن طريق اللاعب مافوتو. لكن زياش يعيد الامور الى نصابها بهذه الكيفيه. نعم، سدد بقوه هذه المره، هنا في اقصى الركن الايسر لحارسي المرمى لامبرت. 2 مقابل 1 في توقيت هام جدا. اذا النتيجه تتغير مشاهدينا الكرام، هدفان مقابل هدف واحد، ويبقى اللاعب المتألق حتى الان زياش بالاسيست اللي قدموا ليه حكيمي وبالهدف اللي سجلوا قبل حين من ركلة الجزاء. الكرة تمشي للتماس لعناصر منتخب افريقيا الوسطى. اذكر بانه في هذه المجموعة منتخب موريتانيا هو الذي يتصدر مؤقتا ب5 نقاط بعد ان تعادل اول امس امام بوروندي بنتيجة هدف مقابل هدف. طبعا الامنيات انه موريتانيا والمغرب يتأهلان جنبا إلى جنب إلى نهائيات كأس الأممية الإفريقية. موريتانيا المنتخب الذي أيضا تطور خلال السنوات الماضية، ولو أنه فرط في نقطتين هامتين أمام منتخب البوروندي في الوقت الذي كان متفوق فيه بنتيجة هدف مقابل لا شيء. تمشي كرة على جهة اليمنى لمن في وضعية تسلل يقول الحكم. نعم، وضعية تسلل، وبالتالي ضربة حرة غير مباشرة لفائدة المنتخب المغربي. تلعب الكرة زوير فضال. شوف الإعادة مجددا هنا تقريبا على الخط، ولكن الشخص اللي يحكم على اللقطة أكثر والتموضع للحكم المساعد هو اللي يعطي الصورة الأوضح للإعلان عن وضعية التسلل في اللقطة الماضية. تعربت تسليم الكرة، ولو أن تعربت الأداء يبقى متوسط. طبعا تعربت زمن ما شفناش في التشكيلة الرسمية للمنتخب المغربي. مشاهدينا الكرام يبقى شوية متراجع إلى الخلف، يبقى قريب من سفيان مرابط. هنا الدور القيادي يكون لزياش، ودي فرصة يا برقوق. يا برقوق، المدافع كان الأسرع، يبعد الكرة مباشرة إلى الركنية في حاوية على مستوى التنشيط الهجومي. أيمن برقوق أمامنا على الصورة كان الأقرب، وسان سيريل نقام الذي تلقى الإنذار قبل حين قبل تنفيذ ركلة الجزاء. زياش على الأرجح يمشي لتنفيذ الركنية، وزياش وجول زياش فعل. نعم، ثاني هدف زياش والثالث للمنتخب المغربي. شوف واستمتع الرجل اليسرى الساحرة من زياش نفذ الركنية، حطها له حكيم، ثم بعد ذلك باليسرى تستقر في الشباك. 3 أهداف مقابل هدف واحد. اليوم يومك يا زياش، الليلة ليلتك يا زياش في ستاد دونور. سجلت ثنائية في مرمى الكاميرون قبل سنتين هنا في ستاد دونور، وأنت تجدد الآن مرة أخرى وتفعل مرة أخرى بثنائية وصناعة هدف للاعب حكيمي. النتيجة تتغير. سايس على ما يبدو. نعم، الهدف يحتسب لسايس على ما يبدو. عموما سنتابع الجانبية لعناصر المنتخب المغربي. هنا تمشي لمن متابعة بعد ذلك من طرف اللاعب زوير مرة أخرى. هنا تمشي ناحية اللاعب تعربت الحكم صفر خطأ. 10 دقائق المتبقية على نهاية الشوط المباراتي الأول. 3 أهداف مقابل هدف واحد. شفنا التسديدة بقوة زياش، هل لمسها لاعب سايس في نهاية المطاف. الآن هو الهدف، الآن هو الثالث.
يريح وحيد خليلوزيتش. هذه الإعادة مرة أخرى، الصراع على الكرة الماضية العربي مع اللاعب يونغا أموس. سنتابع الضربة الحرة. لازم المراقبة اللصيقة لمعظم لاعبي عناصر افريقيا الوسطى. تسديدة، لكن ياسين بونو في المتابعة بعد ذلك. تمشي كرة في اتجاه اللاعب يوسف العربي وحكيم زياش. حكيم زياش، الكرة تخرج ليتماس زياش الذي بقي لوحده في الأمام، أما بقية اللاعبين رجعوا إلى الخلف بمن فيهم اللاعب يوسف العربي. زياش يمرر الكرة ناحية اللاعب زايس. سفيان مرابط، سامي مايي يلعب لنصير، يتحرك نصير، يمشي له حكيمي، يزيد حكيمي، وحكيمي الان صار يتمركز في الجهه اليمنى. وشوف عوده حكيمي، يعني حكيمي توقعه كجناح وتوقعه كظهير ايمن، وتموضع لحكيمي الان في تعطيه للمكان الذي تركه لاعب نصير المزراوي. حكيمي اللي يحمل رقم 2 في المنتخب المغربي، ويحمل كذلك نفس الرقم نادي الانتر، قميص الانتر بالرقم 2، وهذا ثقل كبير وهذا شرف كبير انه يكون لاعب مغربي يحمل رقم 2 في نادي الانترناسيونالي. هذا فخر كبير انك تلعب لنادي كبير وتحمل الرقم 2، لان هذا الرقم لا يمنح لاي لاعب. وطبعا عشاق الانتر وعشاق الكره الايطاليه يعلمون جيدا من حمل الرقم 2 على مر التاريخ في نادي الانتر، ولعل ابرزهم المدافع العميق جوزيبي بيرغومي. وتذكر اعتقد حتى ايفان كوردوبا اللاعب الكولومبي حمل هذا الرقم 2 مع نادي الانتر، وحتى جوزيبي باريزي اللي كان كذلك من اهم اللاعبين في الانتر اللي حمل رقم 2. وعلى فكره جوزيبي باريزي هو شقيق فرانكو باريزي، فرانكو المدافع، لكن جوزيبي انتر هو لاعب وسط ميدان دفاعي. تمشي كره يعني بين قوسين، لانه في لاعبين كبار حملوا الرقم 2 في الانتر، ينضم اليهم حكيمي، وان شاء الله حكيمي يكون اداؤه افضل في المباريات القادمه، لانه ليس من السهل انك تلعب مع نجوم وتلعب مع كبار وتلعب مع فريق عنده ارث وعنده مرجع وعنده القاب وعنده قاعده جماهيريه كبيره في ايطاليا وحتى في العالم. بينما الكره الماضيه التسديده الماضيه من طرف اللاعب حكيم زياش لمسها سايس، احتسب الهدف للاعبي سايس. كره في وسط الميدان، تمشي مره اخرى يونغ اموس هنا لبينما دونالد يغطي سامي مايي ترجع من جديد لمن يوسف العربي، يمشي بها ناحيه اللاعب زياش اللي اعطى اسيست في هدف حكيمي واعطى اسيست في هدف اللاعب سايس. زيد على ذلك ركله الجزاء اللي سجلها اللاعب حكيمي او زياش عفوا. كره في وسط الميدان، تعربت يعيد الكرة للخلف ناحية زهير فضال. سفيان مرابط في الاستلام، دائما انطلاق من الخلف مع زهير ومع سامي ماي ومعهم كذلك سفيان مرابط. انطلاقة من نصير ما مرش نصير، والكرة بعد ذلك تخرج إلى ركنية. مدافعان على نصير، نعم غطى أمام نصير، والكرة للركنية كالعادة. صاحب الاختصاص حكيم زياش يتقدم للتنفيذ. الهدف الذي احتسب لسايس على فكرة هو ثاني أهدافه رفقة المنتخب المغربي، سبق أن سجل مع النخبة المغربية في كأس الأمم 2017. تلعب هذه الركنية، زياش على القائمة الثاني وبرقوق بالراس وخروج حارس المرمى. لا زالت الفرصة قائمة وتعرف ماذا سيفعل. مرر لبرقوق، يدخل برقوق العرضية. شوف الكثافة العددية في منطقة جزاء عناصر منتخب افريقيا الوسطى. الكرة تمشي للتماس مرة أخرى. سايس يلعب الرمية الجانبية، انطلاقة من سفيان. لمن يا سفيان؟ هل سيغير تماما على الجانب؟ نعم، يفتح اللعب مع نصير يلعب
زياش والمراوغه ممكن زياش والفاصل المهاري يغطوا عليه لاعبين صعبوا المهمه على زياش يرجع ليه الخلف المتابعه من نصير سفيان مرابط اللمسه الوحده في اختراق نعم منتخب يدافع بشكل متاخر لمسه رايعه وانطلاقه من نصير وايمن برقوق لم يمر ايمن برقوق لم يدخل لمنطقه الجزاء لكن تعرف يحاول يسترجع مع زياش هناك في عمليه الضغط المتقدمه في دفاعات منتخب افريقيا الوسطى وسط الكره لصايبو مافوتا لويس مافوتا صاحب الهدف الوحيد لافريقيا الوسطى سفيان يسترجع لم تذهب للاعب نصير المزراوي فتح اللعب حكيمي بالراس مباشره لسفيان مرابط يحاول يسترجع هذه الكره سفيان تمشي مرة أخرى لعناصر إفريقيا الوسطى نصير بالراس حطها بهذه الكيفية لتعرف وقف الكرة تعرف ثم مرر لزياش يحاول المرور والكرة تخرج إلى التماس 5 دقائق متبقية على نهاية شوط المباراة الأول أصعب شيء مشاهدينا الكرام أنك تلعب أمام منتخب يغلق جميع المساحات ولكن لاعبي المنتخب المغربي عندهم الإمكانيات الفردية المهارية اللي فعلا قادرة أن تخلق فجوات وتخلق ممرات في دفاعات منتخب إفريقيا الوسطى لما يكون عندك زياش على الخصوص ولما يكون عندك أيضا حكيمي واختراقات ونصير واختراقات لأن المنتخب المغربي يلعب أكثر على الأطراف سفيان مرابط يمشي به الامام ناحيه اللاعب حكيمي في المتابعه الكره الثانيه اللاعب ايمن برقوق مع حكيمي برقوق وحكيمي في خطا نعم في خطا وفي ضربه حره لفائده المنتخب المغربي اذا ننتظر تنفيذ الضربه الحره جاتنا في الشاشة سيس هو من سجل ولكن زياش هو الذي احتسب له الهدف في نهاية المطاف نعم زياش هو الذي احتسب له الهدف ولو أنه في الشاشة كتب اسم سيس لكن في النهاية زياش هو الذي احتسب له الهدف لأن على ما يبدو لي سيس لم يلمس الكرة أتمنى مشاهدة لهذا مرة أخرى عموما ثنائية زياش وصناعة الهدف عموما نتابع هذه الضربة الحرة الجانبية والعرضية الدفاع يتدخل في نهاية المطاف الكرة تخرج إلى التماس إذن تماس لأنه لحظة تسجيل الهدف في الشاشة كتب أن سيس هو من لمس الكرة لكن أعتقد من خلال الإعادات بأن زياش هو من سجل نعم زياش نعم التأكيد الآن بأن زياش هو من سجل الهدف الثالث لأن سيس لم يلمسه ثنائية زياش وكذلك هدف اللاعب حكيمي ثنائية أخرى تنضاف إلى الثنائيات التي سجلها زياش رفقة المنتخب المغربي وزياش يرفع الكرة رايا برقوق يلحق عليها ماذا سيفعل برقوق هنا حاول تمرير الكرة ناحية اللاعب حكيمي تلعب هذه الجانبية سفيان مرابط سفيان يلعب اليسابيل ونصير استلام من حكيمي تحرك في كل اماكن اللاعب حكيمي رائع ما يقدمه اليوم حكيمي رائع في مركزيه كما ذكرت وهذا معطى يحسب صراحه بالنسبه لحكيمي يتواجد في كل مكان في الجهه اليمنى في الجهه اليسرى في الخلف كذلك يغطي لما يصعد نصير رائع حتى بدنيا يبدو بان السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. الوسطى في تجاوز منتصف الميدان وسط هنا على الجهة اليمنى ناحية لاعب انزايا ميسي الحكم صفر خطأ قبل ذلك يا سيس. اليوم بلغة الأرقام زياش وصل إلى 16 هدف مع المنتخب المغربي. وثنائية في الدار البيضاء ذكرتنا بثنائيته في نفس هذا التاريخ في 2018 في نوفمبر 2018 امام منتخب الكاميرون. تلعب هذه الكره الاماميه بالراس سفيان مرابط يتدخل بعد ذلك مباشره
هي السليمه يونغ اموس لاعب وسط الميدان. خطا في التمرير لم تمر هذه الكره منك يا سفيان مرابط الكره في العمق وهذه خطيره وضعيه التسلل. لاحظوا بان لويس مافوطا دائم لطلب للكره خلف المدافعين سامي ماي وكذلك اللاعب زهير فضال. على فكره زهير فضال اليوم يصادف 8 سنوات على اول مباراه لعبها للمنتخب